ماهر صار له ساعة صافن هيك، ما بعرف. ما بكفي امك وخالك؟ ما بكفي اخوكي؟ ايش بو اخوي؟ عم يلبس لي اغراضي كمان، انت لابسه اغراضي. وامبارح برجع بدور عليها ما لقيتها. ما شلتيها من الحبل مخبيتيها مشان ما حدا يلبسها؟ امبارح عم تخططي؟ إذا إيه غلبتي أمريكا. شرفك شلون مو حلوة؟ لا ما حلوة. ليه؟ بس انت هيك كل البنات هيك بلبسوا اغراض زواجهم. ما بعرف، اسألهم. ما حلوة. ولا ما حلوة. يا جماعة كان style سودا ال body، هي بتجي طويلة، أنا بلبس شي هيك body طويلة، فاجى عليها كله، ما شفت حل تاني غير كنزة. وفرحانة قوي. والله هاي اللي جبناها، والله طلعت كويس، جبناها من تيمو. أنا عندي حل. اليوم بدي أخبر النجار يجي يركب لي قفل للخزينة، تمام؟ آخذ أغراضي من الحبل، أو قال لك بدي أعمل حبل بقلب الخزينة، أنشفهم بالخزينة، لا تشيليهم من الحبل. خزينتي وخزينتك نفس الخزينة. بجيب خزينة لحالي.